السلام عليكم المشاهدين، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. زدت معكم اليوم واحد الزينة ديال الكرعين ديال الخرفان. ها هما ندير معكم اليوم بالحمص، الربيع والثومه، واحد الراس ديال البصله، التوابل، الخرقوم، الكمون والتحميره، البزار، سكينزبير، الملحة والزيت. اما غنديرو معكم المشاهدين هما التوابل. ندير معكم الربيع والثومه، وندير معكم البصله، ندير معكم الزيت، انا درته هنا يتقلى مزيان. المشاهدين هما هو الحمص. دابا الكرعين طابو، غندير معاكم هنايا هما طابو مزيان. دابا غندير الحمص. نزيد واحد شوية ديال الروا، ندير معاكم واحد جوج مطيشات حكيتهم حتى هما غنديرهم. ندير معاكم الحامض، هو الحامض حتى هو. الفلفله ما غنديرهاش دابا، هاد الحارة طرطق ليا في الكوكوط ما غنديرهاش دابا. السكن النهائي هانتوما شوفوا كي جاب الكرعين ديال الخرفان، هانتوما جواعر تبارك الله كيدير. شوفوا.